السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم من جديد مرة اخرى من قلب لوفانو. كما جبنا لكم produit الاول من لوفالون، اليوم نجيب لكم produit الثاني تا هو من لوفالون. هذه راه en face عبد الرحمن ناصر اللي غني عن التعريف. كما كتشوفوا معنا، هذا هو الصالون. عندك هنايا meuble TV تيجي بهاد الديكور هذا، وعندك الصالون جا في l'entrée ديال l'appartement. l'entrée l'appartement من هنا، هذا هو الصالون كما كتشاهدوا معنا. نوريكم باقي الشقه. المساحة ديالها جا 110 mètres carrés، جات الشوكه، عندها deux façades. هذا هو ال salle de bain، والثمن ديالها اللي غاية في الروعه. دائما الاثمنه الغاية في الروعه، كما كيعرفوا الناس، راه لوفالون مطلوبه والثمن ديالها كيكون غالي ومطلوبه. فاليوم جبنا لكم واحد ال produit، ثمن زوين، deux façades، قريب لك لل centre-ville ب2 دقائق في الطوموبيل، تكون في قلب قنيطره. هذه هو ال suite parentale كما كتشاهدوا معنا هنايا، كيجي بالبلاكار ديالو، بالحمام ديالو. كما كتشوفوا معنا، هذا هو البلاكار، كيجي بهذا العود هذا كما تشوفوا معنا. وعندك هنايا الحمام كيجي 3 pièces كما كتشوفوا معنا هنايا. خليكم معنا نوريكم la cuisine كيفاش كتكون. la cuisine جات بهذا الشكل هذه، جات عندها بواحد البالكون ديالها. هذه هي la cuisine كما كتشاهدوا معنا هنايا، والثمن ديالها اللي جا 85 مليون قابل للتفاوض، 85 مليون قابل للتفاوض. التفاوض راه على حسب المقاول، كتفاهموا مع المقاول هو اللي كتفاوضوا معاه. والباقي المعلومات تواصلوا معنا في 06 28 92 16 11، وخليكم معنا دائما في produit جديد واحد اخر.